عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم بهذه الحلقة رقم 369. ولا زلنا نضحك مع هجس البيهقي هجس البيهقي مع هجس البيهقي في الإسراء والمعراج، وهذه الحلقة الثانية. يقول سبحانه وتعالى: فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. هذه الآية 37 من سورة الأعراف. وبعد ذلك طبعا الآيات التالية تتحدث عن دخولهم النار كلما دخلت أمة لعنت أختها. نستكمل حديث هذا البيهقي الكافر عن الإسراء والمعراج. الحديث السابق عن نستكمله. قال: ثم دخلت أنا وجبريل بيت المقدس فصلى كل واحد منا ركعتين. يعني هو دخل هو جبريل كل واحد صلى ركعتين طبعا على حسب كلامه أن الصلاة هتفرض عليه فيما بعد. ثم أوتيت بالمعراج الذي كانت تعرج عليه أرواح الأنبياء. الله، يبقى إذن بقى هنا بقى الموضوع بتاع الدابة والبراق مش عاد موجود. ده في حاجة تانية، دابة تانية اسمها المعراج. ثم أوتيت بالمعراج الذي كانت تعرج عليه أرواح الأنبياء فلم يرى الخلاق أحسن من المعراج. أما رأيت الميت حين يشق بصره طامحا إلى السماء إنما يشق بصره طامحا إلى السماء عجبه بالمعراج. ده كلام جميل قوي. يعني أقول لك، بيقول شفت بقى الميت لما يبص إلى السماء، ده هو بيبص للسماء معجب بالمعراج. طب احنا هنشوف الميت ازاي وهو ميت وبيبص للسماء؟ طب ما هو مات، يعني هيبص ازاي؟ مين هيقدر يشوفه؟ طبعا اذا كان بيبص واحنا نشوف بص هو مش ميت. لكن هتقول ايه في الهجس بقى؟ قال: فصعدت انا وجبريل فاذا انا بملك يقال له اسماعيل. هنا بقى كلام جديد. ملك اسمه اسماعيل. ايه اسماعيل ده؟ قال لك هو صاحب السماء الدنيا. صاحب السماء الدنيا. امال ربنا سبحانه وتعالى قال لك: وبين يديه 70,000 ملك، مع كل ملك جنوده 100,000 ملك. يا نهار اسوح. يعني ده الأخ إسماعيل ده اللي هو صاحب السماء الدنيا عنده 70,000 ملك، مع كل واحد منهم 100,000 ملك. يبقى اضرب 70,000 في 100,000 واحسب يا عم. حد منكم معاه الآلة الحاسبة؟ وبين قال عز الله عز وجل: وما يعلم جنود ربك إلا هو. يعني بعد ما قال الفرية دي الكذبة دي قال لك وما يعلم، قال سبحانه وتعالى: وما يعلم جنود ربك إلا هو. طيب يا كافر، إذا كان يعني لا يعلم جنود ربك إلا هو، وما أنت عرفت الكلام ده إزاي؟ لكن هو هجس. قال: فاستفتح جبريل باب السماء قال: من هذا؟ قال جبريل. يعني إذا هم دلوقتي راحوا بقى السماء الدنيا، راح مخبط: ألو، من هذا؟ قال جبريل. من معك يا جبريل؟ قال محمد. قال: أوه بأسئلة؟ قال: نعم. فإذا أنا بآدم كهيئتي وما خلق الله على صورته. شوف بقى الكلام الهجس. طبعا في التوراة المحرفة ان الله خلق الانسان على صورته، يعني بيجعلوا ان البشر مخلوقين على صورة ربنا. والبخاري قال هذا الكلام، يعني في حديث ان الله خلق ادم على صورته، وربنا سبحانه وتعالى يقول: ليس كمثله شيء. لكن شوف بقى الكفر بتاعهم. انه بقول لك ان شاف ادم ما يعني يوم خلقه الله جل عز وجل على صورته، فإذا هو تعرض عليه أرواح ذريته من المؤمنين فيقول: روح طيبة ونفس طيبة اجعلوها فعليين. ثم تعرض عليها أرواح ذريته الفجار فيقول: روح خبيثة ونفس خبيثة اجعلوها في سجين. يعني الشيخ آدم هو اللي بإيده بقى سجين جهنم وفي إيده الجنة، وبتعرض عليه بقى أرواح. طبعا مفيش حاجة كلمة روح في القرآن الكريم تعني جبريل. احنا أنفس نفس. المهم ان هم بتعرض عليه بقى الناس اللي ماتوا او من اللي ما موتوش ما تعرفش، فيقول لك ده ده وسخ، ده كافر، حطوه في جهنم. ده كويس مؤمن، حطوه في الجنة. يعني الشيخ آدم هو بقى هنا اللي هو عملوه ربنا. فمضيت هنيها
فإذا أنا بأخونة عليها لحم مشرح ليس يقربها أحد، وإذا بأخونة أخرى، مش عارف أخونة يعني إيه أخونة، يعني إذا أنا بأخونة أخرى عليها لحم قد أروح وأنتن، يعني في لحم حلو مش حد بيقرب منها، وفي لحم منتن عندها أناس يأكلون منها، قلت يجري من هؤلاء؟ قال هؤلاء من أمتك الذي يأتون الحرام ويتركون الحلال. يعني ما بيحبوش ياكلوا من الحرام، من لحم الحرام المشرح، لكن يروحوا بقى على اللحم النتن وياكلوا منها. قال ثم مضيت هنا فإذا أنا بقوم مشافرهم كمشافر الإبل، يعني شفايفهم زي مشافر الإبل. قال فتفتح أفواههم فيلقمون من ذلك الجمر. فين الجمر اللي قبل كده؟ المهم قال لك ان في جمر يعني، بس يعني نفهمها كده يعني. ثم يخرجوا من اسافلهم، وبعدين يعني شفيفهم قد كده ياكلوا جمر، وبين الجمر يخرج من اسافلهم من ادبارهم يعني. فسمعتهم يضجون الله عز وجل، فقلت من هؤلاء جبريل؟ قال هؤلاء من امتك الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يعني دول بقى اللي هم بياكلوا اموال الناس. انا هفكركم بحاجه في نفس الحديث قبل كده، قال له لو انت استجبت الى الست اللي هي لابسه مش عارف ايه اخر شياكه ديت وعليها الحلي، امتك هتريد الدنيا. طب اذا معنى كده ان هو مش حد منهم هياكل الربا، ولا حد منهم هيعمل كذا، ولا حد منهم هيخش جهنم. لكن طبعا الحديث متناقض، ما كله هات سيابه. ثم قال ثم مضيت هنيهة فإذا أنا بنساء تعلقن بثديهن، يعني صار متعلقين بأصدقائهم، فسمعتهن يضججن إلى الله عز وجل، فقلت يا جبريل من هؤلاء النساء؟ قال هؤلاء الزنات من أمتك. ده حاجة تضحك بقى، وهنا تعصب ضد النساء. طيب هي الزانية عشان تبقى زانية لازم يكون معها زاني، ما هو فعل الزنا لابد له من رجل وأنثى يعني. فهنا بقى جاب لك النساء هم اللي بيتعذبوا بس. طب والزنا الرجاله؟ قال لك لا، مش يعني، بيقول لك شوف اذا انا بنساء تعلقن بثديهن فسمعتهن يضجن قلت قال هؤلاء الزنا من امتك، يعني الزنا النساء بس هم اللي بيتعذبوا، اما الرجاله يعني فري. قال ثم مضيت هنا فاذا انا بقوم ابطانهم مثل البيوت كلما نهض احدهم خر، فقال اللهم لا تقم مساحات. قال وهم على سبيلة آل فرعون فتجيء السابرة فتطؤون فسمعتهم يضجون الله. قال فقلت من هؤلاء؟ قال هؤلاء من أمتك الذين يأكلون الربا لا يقومون كما يقوم الذي تخبطه الشيطان من المس. يعني هنا بقى ايه؟ الناس اللي هم بياكلوا الربا من أمتك، وطبعا دول بقى يعني قبل كده قالك ان هم أمتك مش هتريد الدنيا، المهم فدول بقى يتخبطهم الشيطان من هذا. قال ثم ضعت انا بقوم يقطع من جنوب اللحم فيلقمونه، يعني ياكلوا اللحم، ياكلوا اجسادهم يعني. فيقول كل كما كنت تاكل من لحم اخيك. قلت يا هؤلاء يا جبريل من هؤلاء؟ قال هؤلاء هم الهمازون من امتك اللمازون. ده كلام يضحك، ده مسلسل يضحك. اهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة اهل القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.